عليها مثل الاوادم. الو. الو. انت وين؟ انا. وين انت؟ هنا. لك وينك؟ يعني. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شكو؟ بهيجه المخبله؟ لك يا بهيجه، قلبني بهيجه. انت منو؟ كان يقطع نوني. امي حظي. ليش؟ لك قلبك ايش طبعانه؟ اي مو احسن ما يقلبني عصفور. صوت امك. زوجتك لهذا العركشي، مو جبت لك التاجر ما قبلت بيه. ولا انت وين اللي تنصب على العالم؟ غير احنا اخوة تاجر، من اجاني انا غيره؟ شلون راح الفك بالرباط؟ لك واني مفوفه. لك وين اول يوم انا اشفه؟ ولك عبالي نحتفل. النوب قاعدة هنا براس الرصيف؟ لا عبالي وديني راس السنة. بحاي دري ولك يا راس السنة، انت شايفه وجهك؟ فيه. كان دعاميه مفلشه. تعال اقعد، تعال تعال لك زعاميه. ادري تبكين تقحين. اي هاي ابقي هاي بكي. السوى فيها السالفة اصلا ما تسوى، عبالاني ما عندي اهل، عبالاني ما عندي ناس، ما يدراني اخويا جداحه. لك احكي، اليوم موته، اليوم سحله، اليوم نشفه، اخذ جداحه تنضرب. ولك ما حكيت وياه، ايش قلت له؟ قلت له راس السنة جاي حالي حال النسوان، اخذني وافتر بيا وديني للمولات، فيها شيء؟ خاب وتوشك مال مول؟ لا عاد. غير ذا طبوني الشادين الواد مع بالهم قرد. شنو؟ لا من حقك، اصلا انت انثى، المفروض يطلعك، صح. يكشخك، يبدلك، يلبسك، يشوفك اعلى امور الدنيا. مو بس هاي، تدري ايش قال لي؟ اعلى ما بخليك ركبي وماكو طلعه من البيت وماكو راس سنة، يعني انا يجي راس السنة وما اشوف بابا نويل. هو قال لك هيك؟ ما اشوف بابا نويل. هو قال لك هيك؟ اليوم انا اشفه، ارد عنا جداحه منو؟ إيه. شنو تايهه؟ ما عندك اخوان؟ لا. اموتك تموت. مو بس هاي، اكو سالفة لوخ، انتوا البارحة ادري انت تبكين تقحين. اي ابقى على هاي، اي هاي بكي، ابقى على هاي. مو بس هاي، ها. انت تعرفه لو ما تعرفه؟ زين صدق هو منو؟ شنو هو منو؟ ولك راشد قابل خاطفني، مو كنت البارحة سوا طالعين انتو. هو السمين لو الضعيف؟ لا ايش تحكي انت؟ غير قص المعدة وصار كنا غزاله، شو السالفة؟ تريد تخبلني انت؟ ايش بيك؟ رجلي رجلي لعبيني. هلا وعيني وتريدني اخرب علاقتي بيه على مودك؟ لك ليش مو انا اختك؟ ليش لك هاني؟ قال لي انت اخوك هذا فد واحد تافه. اليوم موته، اليوم سحله، اليوم نشفه. يعني ما اريد يجي هالكتل هذا، يعني هو هم رجلي، ما اريد عنف، شوية حكي بحكي بحكي، هم خطيه. وليش قالب وجهك دبل مال دراجة؟ انا وجهي دبل دراجة؟ ايه. اليوم تقلب وجهه دبل قماره. انت بس ما ايش راح اسوي؟ راح اباوع. يا قاع شق ولا تطميني؟ شنو؟ مو يمك. هلا هلا شو وقت تروح؟ رايح له. يلا. لك كان جداحه حسيمه تضرب اختي؟ انت غير تقول لي العب تيس باص. خير. سحلته. ها؟ سحلته موتة تموت. مبين مسحول. قتلته. بالنسبة للشرجي هذا شنو؟ مو شرجي. انا من اصل عصبي انضرب جلطة. خطيه. اي انضرب الجلطة. يا شكو شكو اخوي اخوي. لك.